السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لسه خالص عن ماتش الزمالك والمصري. الحمد لله ربنا كرمنا وكسبنا 4-1. ماتش مهم قوي في وقت صعب قوي مع خصم رخم قوي في ملعب رخم قوي. 3 نقط مهمين كنا محتاجينهم، وبعد توقف دولي الحمد لله والله الحمد ربنا كرمنا وكسبنا 4-1. أكثر المتفائلين ما كانش متوقع إن احنا نكسب بالسكور ده، فالحمد لله ربنا كرمنا. يعني الواحد عايز يقول رأيه في الماتش كده، نتفق ونختلف، ده الطبيعي في الكورة، يعني مفيش وجهة نظر ثابتة. الحمد لله. الحمد لله والله الحمد. النهارده الزمالك بدأ بالمهدي سليمان، عمر جابر رايت، بنتايج ليفت، محمد اسماعيل وحسام عبد المجيد واحمد ربيع وفتوح وعبد الله وعدي وبتزيرة وناصر، الثلاثي الهجومي المعتاد النهارده. الحمد لله والله الحمد. الحمد لله. الزمالك النهارده بدأ الماتش، يعني اول من 20 ل 30 دقيقة كده تحس ان احنا تايهين، مش عارفين نطلع بالكورة، مش ده الزمالك. ادائنا صعب. ماسكين الكورة ومن غير فايدة، مش عارفين نوصل، مش عارفين نشوف عصام ثروت لابس ايه، في حاجة غلط، تحس ان في حاجة غلط. تحس ان نص الملعب بتاعنا متبخر مش موجود. تحس ان في فرق ما بين خط الظهر والخط الهجوم، في حاجة كده غيبيات ما ينفعش تعرفها. حتى بزيرة لما كان بينزل يستلم، وعبد الله سعيد كان بينزل يستلم، مش عارف يطلع بالكوره، مش عارف. والجون حتى بتاع المصري، الزمراوي قطع الكوره وفضل ماشي مسافه مسافه يعني. احمد ربيع قبله بيديله احمد ربيع مش عارف يعني. احمد ربيع بيقول له ازيك عامل ايه كده بكتفه. وعمر جابر جاي مقابل متاخر، الواد شاط دخل الجون يعني، وجون حلو بصراحه يعني. فبعد الجون ما جيت تحس ان الزمالك اللعيبه فاقت، لا احنا لازم نكسب، مش هينفع نخذل الجمهور ده. الجمهور اللي مالي ورانا استادات مصر. الزمالك ان ربنا سبحانه وتعالى كرمه وخد الدوري ده، هيبقى الفضل بعد ربنا سبحانه وتعالى للجمهور. جمهور الزمالك اللي بيلف ورا النادي، كل استاداتك يا مصر، كل استاداتك، كل استاد تلاقي مفيش كرسي فاضي في التالتة. دايما الجمهور هو الداعم الاول والاخير لنادي الزمالك، لا مجلس اداره ولا لعيبه ولا طاقم فني ولا مدير رياضي ولا اي حد، ولا مجلس اداره ولا اي حد. جمهور رقم واحد. جمهور رقم واحد. جمهور ان شاء الله ده اللي هيجيب الدوري. الجمهور اللي بيلف ورا النادي ده في احلك الظروف وفي اسوأ الظروف، في عز ما الزمالك مليان مشاكل، مفيش فلوس، وقف قيد، ازمات، مشاكل مشاكل مشاكل، الجمهور بيدعم. الجمهور واقف ورا النادي. الدوري ده ان شاء الله دوري الجمهور، واعظم دوري، هيبقى اعظم دوري في تاريخ الزمالك ان شاء الله، ان ربنا كمله وخدناه ان شاء الله. جمهور الزمالك ده يستحق الدوري ده. جمهور الزمالك ده بيكتب الدوري ده باسمه. جمهور الزمالك هو الداعم الاول والاخير لنادي الزمالك. المهم اللعيبه استرجعت نفسها، تحس ان هي عايزه تعمل حاجه. احنا ما ينفعش نخسر، احنا لازم نكسب. ربنا كرمنا بفاول، جمله تكتيكيه بين عبد الله وبتزيره. عبد الله فتح له من ناحيه الرايت، الناس كلها توقعت ان هو يلعب لعبد الله، لكن هو كان شايف اللي احنا مش شايفينه، وكان شايف عدي الدباغ في البعيده. هو شايف عدي ونشدها على رجل عدي، ما كانتش محتاجه مجهود من عدي غير ان هو يبصيها او يريحها في الجون، يعكس جايه الكوره جوه الجون، وده اللي عمله عدي. هو ده اللي عمله عدي. عدي الدباغ مهاجم بتاع منكش يا باشا، في وسط الزحمه وفي وسط الميغا كده تلاقيه تك وراح خاطف لك جول. بس هو في الانفرادات سيء يعني. هو لو اشتغل على حته انهاء الانفرادات دي هيجيب سكور تاريخي، هيعمل سكور تاريخي في الدوري، هيجيب جوان كتيره جدا، جوان كتيره جدا. ضيع انفرادات كتيره عدي. معظم اجوانه معانا او كل اجوانه معانا على ما اتذكر كلها في منكش، كلها منكش، كلها في عز من الزحمه كده، خش تك يخطف. وبتزيرا وينج رايت ربنا عوضنا بيه، وينج رايت، وينج رايت بيرقص واحد واثنين وثلاثه، قلبه على الفرقه، تحس ان هو منك كده نازل يغل. انا مش هتغلب، بيمرمط نفسه يا اخي، بيمرمط نفسه، بياكل النجيله، عايز يكسب، عايز يفرح الجمهور اللي وراه، بيتفاعل مع الجمهور، بينزل يستلم من تحت وبينزل يدافع وبيجري وبيخش الالتحامات. الواد بيموت نفسه، تحس ان هو مواليد متعوبه فعلا. ربنا عوضنا بوينج، وينج زمالك كتاب. الحمد لله والله الحمد. الحمد لله والله. تشكر يا ابن العين اللي جابتك، تشكر العين اللي جابتك. الحمد لله والله الحمد. كملنا بعد الجون الاول، احنا عايزين نكسب، احنا عايزين الزمالك بدأ يفوق. صراع عالمي من فتوح، رغم ان فتوح النهارده ما كانش احسن حاجه، بس صراع عالمي من تحرك عالمي من مهاجم السنه دي. هو بيسكت كل الالسنه اللي كانت بتشكك فيه، وانا واحد منهم. بما يرضي الله، ناصر منسي السنه دي جاي فورمه فورمه.
تحرك عالمي، وفينش في البعيده عالمي من المهاجم. ناصر منسي احسن مهاجم فيك يا بلد، احسن مهاجم فيك يا بلد السنه دي. ناصر مهاجم مصر في كاس العالم لازم يكون ناصر. خلصت. هو بقى تاخده زي ما هو كده، ينزل يلعب يا باشا، بيموت نفسه. الكره اللي ليه واللي مش ليه بيخش فيها. اخر ماتشين ما كانش احسن حاجه، وكان باين عليه سنه الطمع. طبيعي، ممكن عادي، وارد، ما هي الكوره مش دايما مستواك عالي، في اب داون في الكوره، ده طبيعي وده بيحصل من كل لعيبه العالم. بس النهارده ناصر منسي نازل بيجز، السنه دي بيجز. السنه دي انا مهاجم الزمالك، انا اللي هجيب الدوري مع الجمهور ده ان شاء الله، يعني من غير مقاطعه. واحد من ستة يا زمالك ناقص خمسة، واحد من ستة يا زمالك ناقص خمسة، ان شاء الله. ان شاء الله ربنا جزوا كده والله هتاخدوه. الدوري بتاعنا مش محتاج فنيات اكتر ما هو محتاج جز. جز 11 راجل في الملعب هيجيبوا الدوري، وراكوا جمهور ما بيسكتش، بيحرك الصخر، بيلف وراكوا كل استاداتك يا مصر. يلا ان شاء الله، ان شاء الله الدوري بتاعنا ان شاء الله مش هنسيبه ان شاء الله من غير مقاطعه. خلص الشوط الاول وكنا لحد اول نص ساعه ما كناش حلوين قوي، ما كناش موجودين، ما كناش عارفين نطلع بالكوره. كرم من ربنا سبحانه وتعالى طلعنا الشوط الاول 2-1. من برضو من اجتهاد فردي برضو، مش من جمل يعني، مش من جمل. الحمد لله ولا الحمد يعني، ان ربنا كرمنا وقدرنا ان احنا الحمد لله نطلع الشوط الاول كسبانين 2-1. نزلنا الشوط الثاني معتمد، رجع الفرقه كلها من بعد نص ملعب، بدأ يعتمد على الكرات المرتده، وعارف ان المصري هيهاجم، ولا المصري مش هيعرف يهاجم. واصلا نص الفرقه اللي بتلعب النهارده كلها بتلعب ورا، كلها خط ظهر، هيهاجم ازاي؟ فالكوكي ده مدرب جبان، جبان جدا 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 يعني. من اجبن المدربين اللي شفتها بتلعب الزمالك السنه دي الكوكي يعني. اي فرقه بتلعب الزمالك بتهاجم الا الكوكي، كل ماتشاته بينزل يدافع قدامنا، كل ماتشاته بينزل يدافع. الحمد لله والله الحمد، يعني ربنا يجعل مدربين الدوري كلهم زي نبيل الكوكي يعني. المهم يعني، فنزلنا قابلنا من نص الملعب وقلنا هنلعب على المرتدات. ربنا كرمنا في فرصه لناصر، للاسطوره ناصر منسي، اتصرف فيها وحش قوي، لا لعب عرضيه لعدي ولا شاط. ربنا كرمنا بفرصه تاني برضو الناصر، لعبها المره دي بالعرض، ما وصلتش لعدي، برضو كانت عايزه قوه اكتر من كده، وعدي يقطع على القريبه كمان كانت هتيجي جون. وفي كوره ثالثه لعدي، لا منها لا برضو، لا باصه الكوره الناصر ما لعبهاش بالعرض الناصر، ولا ريحها البزيره اللي كان جاي من ورا بوشه على رجله الشمال يشوط يخلص الماتش 3-1. والحمد لله كنا بندافع ومش حاسين بخطوره المصري. انا قاعد عارف ان المصري، عندي احساس ان المصري مش هيجيب جون، قاعد قلقان، قلقان ان فرق جون، بس مش حاسس ان المصري هيجيب جون. قلقان من غلطاتي مش من قوه المصري، قلقان ان انا ممكن اغلط بس مش من اجتهاد المصري. الحمد لله والله الحمد. النهارده معتمد جمال قفل كل خطوره المصري بمساعده المدرب الجبان نبيل الكوكي. الحمد لله. آه الجون الثالث مش عارف اقول لك ايه بصراحه. خرج احمد فتوح، نزل ادم كايد، بدانا نحس بقى ان في متنفس. احمد فتوح النهارده كان وحش جدا يعني، ده رغم الاسيست اللي، بس احمد فتوح تحس ان هو مرهق. احمد فتوح لو في حالته هياكل العيال دي كلها، هياكل 21 لعيب. احمد فتوح لما بيبقى رايق بيبقى حاجه تانية. احمد فتوح ده عالمي. ربنا يكرمك يا فتوح يا رب. النهارده تحس ان هو كان موجد، ما كانش احسن حاجه. نزل ادم كايد، حسيت بقى ان في بدات تمسك كوره. ادم كايد لعيب حلو بالكوره، لعيب حلو بالكوره، بيعرف يباصي، بيعرف يستلم. انا عندي معاه مشكله، وانا شايفها ان انا بالنسبه لي دي مشكله، ان هو طري. انا بحس ان هو في الالتحامات مش جامد يعني. لو دخلت معاه واحد واحد كده ونشفت عليه تاخدها، فاهم؟ بس هو كبصير وككنترول وكمهاره، لا هو لعيب جامد. حتى النهارده عمل واحده كده رقص فيها لاعبين ثلاثه جامدين، جامد جدا جامد جدا يعني. مش هنقدر نختلف عليه ككوره ان هو جامد يعني، خصوصا لما لعب دخل قلب الملعب. انما كان وينج مع يانيك فريرا كنا بنلعب على سلسبيل اللي جابه يعني. فالجون الثالث ده بقى ممكن نقعد نتكلم فيه 20 سنه لقدام، مفيش مشكله يعني. ناصر منسي الله يبارك لك. اسطوره بجد ومش هزار. الكوره مش بتاعته، ملوش فيها، على خط ال 18 جري من جوه ال 18، قطع الكوره وهو بيلف شاطها في البعيده، جون اسطوري ما بنشوفوش في الدوري المصري. حاجه كده فان باستن، بيركم، حاجه جون جميل جدا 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 ما بنشوفوش في الدوري المصري. ناصر منسي بيقول لنا السنه دي
مختلف انتماءاتنا. شوفوا مين السنه دي في الدوري احسن مني السنه دي للتو اللحظه للوقت ده. مش بتكلم على مده زمنيه طويله، احنا بنتكلم في الفتره دي، الوقت اللي احنا قاعدين ده في الدوري ده. مين احسن، مين مهاجم من مصر احسن من ناصر منسي لحد الوقت ده في الدوري المصري؟ مفيش. المهم ناصر منسي جاب الثالث، ربنا كرمنا بالرابع من كره ثابته للماتش الثاني على التوالي، كره ثابته ما بين عبد الله السعيد وحسام عبد المجيد. الحمد لله ولله الحمد، ثاني مره نجيب من كوره ثابته جون، واحده في اوتوه وواحده في المصري. لازم نستغل طول حسام عبد المجيد زي ما فريرا كان بيستغله، الونش حسام عبد المجيد بيعرفوا بيلعبوا بدماغهم، وفريرا كان بيستغل دي، وخدنا دوري. كان في كرات ثابته كنا بنخلصها بسبب راسيات حسام عبد المجيد ومحمود حمد الونش. لازم نستغل دي، وخصوصا ان معاك واحد بيعرف يرفع اوفر اسمه عبد الله السعيد. فربنا كرمنا بالرابع، بدانا نلعب. ناصر منسي يدي واحده بالكعب مش عارف ايه، انا ما بحبش الحاجات دي بصراحه يعني. فبدانا نلعب كورتنا، بدانا خلاص الماتش خلص، مشينا الدنيا الحمد لله، الحكم صفر وخدنا 3 نقط مهمين جدا جدا جدا. معتمد جمال الله يبارك لك يا معتمد، الله يبارك لك. معتمد جمال قرا ماتش كويس، رغم ان اول نص ساعه كنا وحشين قوي، بس عرف يجمع الفرقه تاني واللعيبه عرفت تلم نفسها. طبعا بالجمهور اللي حرك الصخر. جمهور الزمالك اول وتاني وتالت وعاشر ومليون ومن لحد 20 سنه جايه و20 سنه فاتت هو جمهور الزمالك، الداعم الاول والاخير، هو قلب نادي الزمالك. جمهور الزمالك قد يساوي الراجل ده بالنسبه لنا يعني، عادي. هو هو الفارس، وهو القوس، وهو السهم، جمهور نادي الزمالك. الحمد لله كان ماتش مهم، 3 نقط. انا في حاجه بس عايز اقولها، احمد ربيع وعمر جابر، يعني احمد ربيع ربنا يتولاه يعني، ربنا ينفخ في صورته. نادي كبير بحجم نادي الزمالك، ما عندناش حد بيلعب 6، ما عندناش. ويوم ما دونجا بدا يلعب السنه دي بعناه عشان ناكل اخواته يعني. اضطرينا نبيع دونجا في احسن موسم ليه عشان ناكل اخواته. احمد ربيع وحش جدا، محمود جاد وحش جدا. مين تاني بيلعب عندنا 6؟ شحاته انا ما بحبوش يلعب 6. محمد اسماعيل مش احسن حاجه في 6. لعب ماتش حلو اللي هو في افريقيا في الذهاب اللي هناك اللي عندنا 1-1 بتاع محمد صبحي ده المشهور، ولعب ماتش تاني حلو. بعد كده محمد اسماعيل وحش قوي في 6 بصراحه، خصوصا انه تقيل قوي لما بيطلع الباص من رجله بصعوبه. عمر جابر انا عندي مشكله معاه، رغم انه غطى في كوره النهارده وقطعها، اللي طلع فيها عالي واتخبط ووقع، بس انا عندي مشكله معاه. انا ما بطمنش بوجود عمر جابر. انا شايف محمد ابراهيم يكمل، هو رجليه في الملعب، ماشي بخطى كويسه. اتمنى ان ما يكونش في حاجه خليته النهارده ما يشاركش حتى ربع ساعه، بس انا شايف محمد ابراهيم احق مليون مره من عمر جابر انه يبدا الماتش، او هو اللي يكمل في السكواد وهو يكمل الماتشات اللي جايه. وخصوصا ان انا واحد من الناس اللي شايف ان محمد ابراهيم يروح كاس عالم عادي مع منتخب مصر. منتخب مصر اللي فيه منتخب مصر اللي ما فيهوش باكات رايت، ما فيهوش حمدي علاء كويس، محمد هاني اب اوف داون، او هو بالبلدي بيعمل ما فيهاش كسوف. محمد هاني وحش جدا جدا جدا. انا بشوف اهلاويه بشوفوا محمد هاني في التشكيله بيعملوا نفس رد فعل لما بشوف عمر جابر في التشكيله يعني. محمد ابراهيم يستحق ان شاء الله، حتى يا عم لو هيقعد دكه بس يستحق ان هو يروح المنتخب. الحمد لله ولا الحمد. ماتش مهم، 3 نقط مهمين جدا، ماتش من 6 فاضل 5، 15 بونت ان شاء الله. ان شاء الله الدوري السنه دي في 100 عقبه، ونقفل صفحه الدوري ونركز في الكونفدراليه. الحمد لله ولا الحمد. الف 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 مليون مبروك.